السلام عليكم مشاهدي الكرام، مرحبا بكم معايا في فيديو جديد. بما ان العيد قرب قررت باش ندير لكم بعض الوصفات ديال الحليوات اللي كندير دابيتود في داري. منهم هذا الفقاس بريستيج اللي كيجي بالكركاع ومفيني باللوز ايفيلي، كيجي رائع كروسيون وكيستحق انكم تجربوه. اجي نشوفوا مع بعضياتنا المقادير وطريقه التحضير. بالنسبه لهذا الفقاس بريستيج غادي نحتاج لثلاثه ديال البيضات، 130 غرام ديال السكر سنيده، واحد الخنيشه ديال السكر فاني، عندي هنا 100 غرام ما بين الزبده والزيت، خديت 50 غرام ديال الزبده ذوبتها وزدت عليها 50 غرام ديال الزيت النباتيه، عندي 2 معالق ديال الحليب مخلطين مع 2 معالق ديال المزهر، عندي نص كيلو ديال الفورس اللي مغربل، واحد الخنيشه ديال الخميره الكيماويه، واحد القبيصه ديال الملحه، الكركاع اللي غنديرو في وسط العجين، والتزيين غادي نحتاج البيض بيضه اللي درت معاه واحد الخنيشه ديال الفاني اللي طحنتها حتى ولات بحال السكر كلاصي وخلطتها معاه، واللوز ايفيلي باش نزوق هاد الفقاس بريستيج. ندوزو دابا لطريقه التحضير. نبداو بسم الله على بركه الله. غناخذ واحد القصريه غادي ندير فيها 3 ديال البيضات، نزيد عليهم ديك الخنيشه ديال السكر سنيده، نزيد عليهم ديك الخنيشه ديال الفاني سنيده، من بعد غنزيد الزبده اللي ذوبت مع الزيت، الحليب مع مزهر، غادي نزيد واحد القبيصه ديال الملحه، ودابا غادي نزيد الدقيق اللي غبرت من قبل وديك الخنيشه ديال الخميره الكيميائيه، غنبدا نزيد شويه بشويه ونخلط. بعد ما جمعت العجينه هانتوما الشكل ديالها كيفاش كيجي كتجي رطبه، غادي ناخذ هاد العجينه ونقسمها على 3 ديال الكوارات، غادي نخلي غير وحده باش غنخدم، وجوج الاخرين غنديرهم في بلاستيك غذائي باش ما يشفوش ليا. دونك غناخذ واحد شويه ديال الدقيق وغادي نرشو لو بلون دو طرافاي. نبدا بالكره الاولى، ونسرحها على شكل مستطيل.
فوالا بعد ما سرحت الكره الاولى خليت فيها واحد 1 سنتيم بريسك 1 سنتيم ودمي. حاولت نعطيها داك الشكل مستطيل. غادي ناخذ داك البيض البيض اللي خلطته كيف ما قلت لكم مع واحد الخميشه ديال الفاني اللي طحنتها. دونك كنحاول ندير بحال هكا. وغادي ناخذ الكركاع اللي كيكون بحال هكا مصاص، ما يكونش كركاعه كلها، ضروري يكون بحال هكا. وغادي نبدا نحط فيه على هذا الشكل. ومن بعد كنبداو نلويو حتى نحصلوا على واحد البوده. نحاول نثبتو هكا بيدينا. فوالا كنخليوها على جنب. ندير الكره الثانيه ونديروا ليها نفس الشكل. من بعد ما كملت البودان ديالي غادي نشد هذاك البيض البيض نيت وغادي ندهنه مزيان. وغادي ناخذ لوز ايفيلي ندير من الجهه الاخرى حتى هي. حاولوا تعمروا مزيان باللوز الفيلي حيت من بعد في التقطاع راه بدا كيطيح. حاولوا تثبتوه بحال هكا مزيان بيديكم. اون ميم طون كنقادو البودان ديالنا باش يجي متساوي، ما يجيش جهه غليظه جهه رقيقه. من بعد ما ساليت لي بودان ديالي في الدهن ديالهم والتزيين ديالهم، انا علاش قسمت هذيك العجينه على 3 حيت عندي طاوه صغيره، عندي فران ديال الطو دونك صغير، يعني درت غير 3 ديال الكويرات باش يجيوني على قد الطاوه. اونتر طون فاش تكونوا كتديروا داك البيض البيض واللوز ايفيلي بانت لكم شي بلاصه شي تقيبه ولا شي حاجه، حاولوا تسوديوها بيديكم وحاولوا تقادوا لو بودان ديالكم باش يجي فورمه وحده. دونك دابا غادي ندخلوا الفران، ما سخنتو ما والو، غادي ندخلهم غنشعل عليهم درجه حراره من 150 حتى 160 درجه، مده ديال ربع حتى ثلث ساعه، ونعاودوا نتلاقاو. هذا هو الشكل ديال الفقاص بعد ما خرجته من الفران. درتو مده ديال ثلث ساعه على درجه حراره 150. درت شالوغ طورنونط حيت انا عندي الفران سينو اللي عنده فران عادي يشعل تحت والفوق. فوالا هذا هو الشكل ديالو. دونك خديت واحد الزيف اوميد درت فيه فزقته بالماء، غادي نغطي عليه. درت ليه الحراره 150 باش ما يتشوطش ليا، باش يطيب على خاطرو يدخلوا الطياب، يعني بلا ما تجهدوا الفران. غندير ليه هاد الزويف هذا ونغطيه باش يرجع ليه هذاك الصهد، وملي نبغي نقطعو ما يتشققش ليا. غادي نخليه يرتاح ليله كامله، وغادي ندير فوق منه واحد البلاستيك
باش يرجع ليه داك الصهد. فوالا بعد ما دازت ليله كامله غنشوفوا الشكل ديال الفقاس. دابا غنبدا نقطع فيه. البارح نسيت ما قلتش لكم ملي تكونوا كتطيبوا فيه، شدوا شي ابره وتكوه من بزاف ديال الجنيبات باش يبقى فين يتنفس باش ما يتشققش لينا. وغناخذ موس اللي يكون ماضي وغادي نبدا نقطع على هذا الشكل ونحط واحد الطاوه اللي درت لها البابي سوفيزي. فوالا البودان الاول خرج ليا بريسك الطاوه كلها عامره، قطعته على هذا الشكل. راه ساهل في التقطيع ما صعيبش، ماشي بحال اللوز هو الصراحه دغيا كيتقطع. وندوز دابا باش نكمل لي بودان ديالو في التقطيع. هانتوما كيف ما كتشوفوا شاك بوده كيعمر ليا الطاوه. دونك غنشدهم دابا ندخلهم الفران. غادي نشعل عليه لتحت والفوق درجه حراره 160 حتى 170 درجه، ونعاودو نتلاقاو باش نشوفوا الشكل النهائي ديالو ان شاء الله. هادو الطاوات ديالي بعد ما خرجتهم من الفران، هانتوما هو الشكل ديالو كيجي محمر من الجهات بجوج. انا عندي فران ديال الضو دونك شعلت لتحت والفوق. كيجي كروسيون كيجي زوين. غنوريكم الطريقه ديال التقديم ديالو من بعد ان شاء الله. كنتمنى الفيديو ديال اليوم ينال الاعجاب ديالكم، وهاد الوصفه هذه تجربوها للعيد ان شاء الله، والى اللقاء مع وصفات اخرى باذن الله.